ولم أكن بدعائك ربي شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا قال بأن يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا فقد بلغت من الكبر عتيا قال كذلك قال ربك هو علي حليم وقد كلفتك من قبل ولم تك شيئا قال ربي اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا وخرج على قومه من المحراب فأوى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا